راكي باغية تخليه يبغيك ويشوف فيك غير نتيا، تبعيني. لا يكون عندك التيربو يخدم غاية، فاهمه؟ ما تكونيش كي ديك البورصة اللي جاي يحط فيها حاجة، كوني كي داك ال coffre تنحط فيه غير الحاجة العزيزة. فهمتي شنو راني نقول؟ c'est-à-dire كلشي يكون secret، ما كاش هذيك تاع حمبو قولي لي شنقول له، ولا عندك ترسل لي، ولا عندك شقال لي، هاكا تلعبي بالخبزه تاعك اختي. ومشي نهار الاول تولفي تاع نبغي اللي يحكم، après غتولي عندك la pression، غتولي غير باش تنقي شعرك تتسقسيه. قولي له مادامني عند بويا وما ناكل ونشرب عندهم، كلمتهم غير هما تفوت. c'est-à-dire نهار اللي تسكني عند امك تما حكم بحكامك وما كاش لي سالك. ما تكونيش سامطه، يعيط لك 4 fois par jour، عيط له 2 fois. كنت خدام كنت نقرا، كنت راقد كنت نعاون في يما، هي سبق. ما تولفيش يقول لك الكلام هاكا راهي تيستي فيك، est-ce que موالفه ولا حاجة جديدة. تكمل معايا، تصويرتك راهي عندي، تريكوك اللي فيها الخانز راه عندي، تقشيرتك اللي فيها الجيفه راهي عندي، شيرات شندير له، السحريه شوطيه، قلعي له بوه، تلفي له الراي، خليه ينتف حوايج باه يقطع شعره، ياكل تراب، ياكل كلاب، ينبح، ياكل شيء.